لا يا كركور، لا يا صديقي، لا تقفز من هذا المكان العالي. bye bye يا زعرور، انا صديقك، انا حبيبك، انا قضيت معاك احلى ايام حياتي، لكن خلص سئمت من هذه الحياة. هي توقف، بصراحة انا بدي اخلصك من هاي الحياة. شو قصدك؟ اسف يا كركور، الان دوري، دوري. مقلب، بام بام، بمسك هاي وبرجع هوني. مقلب مقلب، منحب انه احنا نسوي مقالب كتير اسطورية في بعض وفي المتابعين. نعم نعم، قفزنا من هذا البرج العالي، اعلى برج بالعالم. نعم، برج طويل كتير. ويلا يا زعرور، اول واحد بوصل على الحديقة هو الفايز. انا دا افوز، انا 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 انا, أنا. انا زعلان، انا زعلان كتير. ما في عندي اصدقاء، ما في عندي انا اي احد يلعبوا معاي ويفجروا معاي. خطرت على بالي فكرة. هي هي، افجرك؟ لا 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 لا، جيت عشان تكون صديقي. حاسك كذابة والله، حاسك كذابة. انا بدي ادخل فيك. طل. شو هذا زعرور؟ صرت انت نصك creeper ونصك زعرور. شايف؟ انا حاسك كذاب. لا والله العظيم انا مش كذاب، اطلع مني اطلع. اوه انا صدقتك، انت شخص بدك تكون صديقي، وانا راح اسوي لك اللي بدك اياه. راح انا اخلي عندك خاصية ال TNT. الان انت فجر وين ما بدك، روح انت واصدقائك وفجر في كل مكان. wow يا كركور، تعال تعال اركب، خلينا نروح عند دودو. يلا يلا يلا، شكرا يا creeper. العفو العفو. يلا شوفوا الان السرعة، سرعتي في الذهاب من هذا المكان الى منزل صديقي دودو. فيج فيج وي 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 وي، وا هيا المنزل تبعه. استنى استنى استنى، وي اين انا اجيت؟ اهلا وسهلا، يلا تعال. هي دودو افتح الباب. ايش في؟ خوفتوني. دودو تعال معي، بدنا نفجر المدينة كلها. هاي هي طيب الان يا اصدقاء، اذا احنا فجرنا المدينة رح ننحبس. فكرة هاي ما خطرت على بالي. خلاص راح نروح انا وانت يا دودو وانت يا كركور على مدينة ما بيعرفوها، نفجرها كلياتها. نعم يلا طيب، يلا يلا هيا بينا. وبعد الذهاب الى المدينة هذا ما حصل. wow wow، واخيرا وصلنا على هذه المدينة المتواضعة والجميلة. هاي المدينة انا متأكد راح نفجر ابوها تفجير. نعم يلا يلا، صديقنا الرائع والاسطوري ال creeper اعطاني كل هذولا حبات TNT، كل هذولا المتفجرات. الان راح نجربهم واحدة واحدة. والله يا زعرور واحدة واحدة. شوفوا هاي في هون منازل متواضعة، منازل صغيرة، راح نفجر كل انواع المنازل اللي موجودة في هذه المدينة. والله يا زعرور ما راح نخلي احنا اي منزل الا وبنفجر كل هاي المدينة، احنا بدنا نفجرها 100%. بس ديروا بالكم من القرويين، لانه القرويين الباقيين راح يزعلوا منا اذا شافونا. والله. يلا يا زعرور ابدأ بالتفجير. يلا راح ابدأ انا اول اشي بحبة ال TNT الطبيعية، وبدنا نشوف كيف بتتفجر. عادي معروف كيف بتتفجر هاي. نعم يعني ضررها شوية قليل، لكن الان انا بدي اركض اركض اركض، وبدي احاول اني افرجيك اقوى ال TNT يات الموجودات بالعالم، يعني زي هذه ال TNT او لا ما بدي هاي ال TNT، خليني انا اجرب هذه ال TNT. انتبه، هاي TNT الزلزال، ابتعدوا TNT الزلزال يا حبيبي. يا حبيبي الارض بتتشقق. اي شفتوا؟ هاي هي TNT الزلزال. نعم يلا يلا اطلع بالبلوكات يا كركور، نشوف شو سوت هاي TNT. ترارارا هيك كده هذه TNT يات، TNT يات بصراحة يعني بتحتاروا من قوتها. الله الله، خلينا ارمي البلوكات هون، ولسه هذه الاولى. تعالوا معاي على هذا المبنى نجرب انه نفجره باي TNT. هذه هي TNT الجنون. يلا خليني انا اولعها. ابتعدوا. طلع كيف شكلها. طلع اللون الاخضر. شو ماله كركور؟ يمكن لازم نضربه عشان يصحصح. تعالوا انا خلاص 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 خلاص، انا هاي نرجع الطبيعي. اول ما شميت اللون الاخضر هذاك رائحته كتير، انا بطلت قادر اني اتنفس. والله شفتك. شايفين اضرار ال TNT يات اللي موجودين هون؟ والله اشياء جدا غريبة. نعم يعني زي هذا، يعني شبه البرج اللي موجود هون، راح نجرب عليه ال nerf TNT. يا ماما والله حاسة انها قوية TNT هاي. ابتعدوا. طفيت نفسي. شفتوا ما اقوى TNT اللي صارت هون؟ شالت البرج بالكامل. والله لندمر هذا المدينة كلها تدمير. الكل لازم يبعث هذا الفيديو لاصدقائه. عشان ايش يا زعرور؟ عشان يشوفوا اقوى انواع المتفجرات بالعالم. نعم ابعتوا هذا الفيديو لابوكم لاخوكم لاصدقائكم بالمدرسة لجيرانكم بالمنزل لاي احد بتحبوه وبيلعب ماينكرافت. الان ال lucky TNT، TNT الحظ. طلع كيف شكلها. شو هذا راح يصير؟ wow level، اخذت كل ال level. والله اشي جميل. يلا على بعده polar TNT. شو راح يصير؟ خليني انا انزلها يا ماما. شو هاي الانواع الغريبة؟ جمدونا. كنت انا عالق طلعت باعجوبة. والله خلاص خلاص خلينا نبتعد. هاي انا بحب اني اكل الثلج. اللي مثلي يكتب لي تحت التعليقات اوه ما ألذ الثلج. انا كنت زمان احب اني اكل الثلج، لكن انا مرة مرضت من الثلج بطلت اكل، ماما منعتني. وانا كمان. يلا خلينا الان، هذه ال TNT جدا خطيرة، اطلعوا كيف شكلها. جد مبينة مرعبة، انا بدي ابعد من هذا المكان. وانا هنا معاك كمان كركور يا حبيبي. ماما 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 ماما. wow فجرت هذا المبنى بالكامل. wow والله شيء مش طبيعي يا زعرور. والله جد TNT قوي كتير. نعم يلا على اللي بعده، منازل صغيرة مثل هاي موجودة هون. انا بدي اخذ ال trap TNT. شكل شو هذا؟ شكل creeper، ابتعدوا. تفجرت بسرعة والله، دفعتك لمكان بعيد. هينا فضحنا هذا القروي. هي شو بدكم مني؟ يلا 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 تعال معي، تعال معي كركور، تعال معي يا دودو، خلينا نشوف. هي تعال تعال بسرعة، شوف يا زعرور ايش في ايش. تعال حرك حرك حرك، تقدم الى الامام. ايش في يا كركور؟ في هذا المنزل عالي، فجره فجره بالكامل. طيب ماشي، impossible ولا implosion TNT. طلعوا كيف شكلها سوداء كاتمة. اهربوا. هاي انا خايف. ايش هذا؟ هي بتسحبني ماما ماما. شفت شو اللي صار؟ سحبت القرويين وودتهم على مكان انا ما بعرف ايش هو. والله شفت يا كركورة، خلص بعدنا عن هذا المكان احسن لنا. والله ما بدنا نضلنا هون. هي تعالوا، هاي في هون منازل صغيرة بدي اضع في وسط هذا المكان، يعني هون في جرافيتي الجاذبية بتسوي زي هيك. ماما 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 ماما، شو راح يصير؟ طيرت القروي. يا ماما انا خايف، بعدوا عني بعدوا عني. والله شيء جميل. والله هون ال healing TNT على ما اتوقع هاي علاجية. اضربني كركور يلا. اوه ما قدرت اني اصلا اصيبك. نعم قلت لكم جميع الانواع جميع الاشكال جميع الالوان، انا بحب هذه ال TNT يات كثير. هي هذا المنزل البنفسجي، خليني shock wave TNT. شو راح تسوي؟ ما بعرف ماما. شو هذا؟ طلع الكهرباء. لو تقدمت انا بلوكة واحدة فقط لا غير كان انا اخذت حذفي، كان انا الان من عداد الموتى. كركور يا دودو. والله شايف شايف. يلا الان انا بدي اسوي هاي الحركة وبدي انا اخذ ال TNT ال lava TNT زي هيك. انسحب. بركان، هاي بركان. معقولة؟ والله بركان. ولا يا ماما. انتبه انتبه. انا داري داري اجيكو. انتبه يا دودو انتبه. طيب ماشي. انا اجيت. ممتاز ممتاز. يلا كيف بدنا نطلع هون؟ احنا علقنا في هذا المكان. خلص هي بكسر هاي. هيني كسرت ال block يا زعرور. يلا يلا اطلع برا. منيح يا كركور، والله العظيم انا كنت يا كركور ماكل هم انه المدينة هاي تتدمر كلياتها واحنا نضلنا عالقين عند اللافا. وانا والله كمان يا زعرور. يلا يلا هون في منازل احنا ما صبناها ولا فجرناها، يعني احنا الان بدنا نفجرها ونكسرها ونهدمها. يلا خليني انا ابدا افجر هذا الشارع. Sonic TNT ابتعدوا. انا خايف، انا خايف كثير. شو بصير اذا الواحد كان موجود عندها؟ والله ما بعرف. خلاص الان rocket. شو هذا حبيبي؟ صاروخ، شفتوه؟ والله مثل الصاروخ بس والله تفجر فينا. يلا على اللي بعده. خلينا نسوي طلع كبرها، طلع حجمي، طلع حجمها، والله حجمها كبير. يلا زعرون انا بدي ابعد، انا ما بدي اكون هون. ارجع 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 ورا. يلا وانا يلا. ماما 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 ماما، شو هذا التفجير؟ حاسس لازم نبتعد كمان. وانا كمان. ابتعدوا كمان. ايش هذا ال TNT؟ شو هذا؟ ويل دمرنا المدينة. والله كركور. هيك كركور معك كمان TNT يات من هذا النوع. نعم نعم بظبطك الآن. ال creeper أنا صاحبته من وراك وأعطاني TNT يات خصوصا من هذا النوع. خد. أعطيني كمان، أعطيني. هاي أنا رميت لك ولك أنت رجعت أخذتهم. يلا استنى. هناك كامل. يلا هي وحدة هون وبعديها بنفجرها. مش طبيعي انت، مش طبيعي. يلا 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 يلا، اهرب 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 اهرب. وكمان وحدة هون. والله اشي كتير خطير. على بعده. هاي فجر الدنيا هيك رح تدمر حياتنا يا زعرور. عادي كركور، عادي يا صديقي. هاي اطلع كيف التفجير، والله اشي مش طبيعي. اهرب دودو اهرب. المدينة هاي وعدنا العالم إن بدنا نفجرها. حطيت 3 TNT بالغلط. أكنك نادر. اهرب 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 اهرب. نفسي. الله لا يوفقك يا زعرور. خليني ارجع انا للخلف. خلص هاي اخر حبة TNT. بام، هيا تفجرت. لازم اني ارجع. وال تم تدمير المدينة هذه كلها بالكامل بالكامل. ما خلينا احنا اي اشي الا ودمرناه. فضايل عنا احنا هاي TNT وهذا TNT. نعم يلا زعرور خلينا نشوف شو بصير. يلا هذا المنزل اللي بيشبه ال diamond خلينا نفجر عنده ونرجع نرجع نرجع. خربتوا بيتنا. طلعوا، بتطلع TNT صغار. والله جميل. نعم واخر TNT موجودة هون، شكلها الراقص. يلا ارقصوا، يلا يلا يلا. واو تكون بامية بيرة بابية. واو والله TNT جميلة. في TNT بتنرمي يا زعرور، اعطيك اياها خد. هاي ما شفتها، خليني اشوف زي كده. طلعوا بام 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 بام. واو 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 واو. خليني اسوي زيك. خذ، الله لا يوفقك. حربي TNT بيني انا وبين دودو وبين كركور. والله حلوة هذه الحرب. والله. خدك هاي، خد لك هاي. الموت الكو. هاي رح تتفجر فيي. آي والله حلوة يا زعرور. والله يا كركور. طلع ما احلى المكان. نعم حلو صار، تفجرناه خلص. هيك احنا ما فجرنا مدينتنا ولا المدينة رح نهرب منها 100%. يلا نهرب يا اصدقاء، نرجع على مدينتنا. وبعد العودة الى المدينة هذا ما حصل. واو هينا عدنا احنا لهذا ال creeper. شو استمتعتوا؟ نعم، صير اول ما تسوي انت انواع جديدة من TNT creeper العملاق صير احكي لنا عشان نجربها. نعم ماشي ماشي، انا موافق يا زعرور كركور دودو. اتشرفت بمعرفتكم وانتوا الوحيدين اللي قبلتوا اني انا اكون صديقكم. نعم رائع رائع. اسطورتي.